قالت لك كارولين ماماك ماتت، للاسف ما كاش منها كذب وما يهمنيش من الاخير، لا يهمني. انا ما كي كانت حيه ما كانت ملاقيتني، باش كي تموت نلاقيها. نقولها لك غير بردي، غير بردي. ماما تيجي. يا بنتي انت ماما مكاش منها حتي. عندي واحدة من الفاميله راهي تكتب لي مسكينه في الواتساب، هي اللي خبرتني على اختي، قالت لي كارولين كيفاش ما يعطوكش فيزا، اختك راهي في الجزائر جات فيزا هي وولادها. بعد كينا البارح قالت لي كارولين ما ديريش عليهم كذب. هذا مكان علاش هكا je ne sais pas، بالعاني باش يخسروا لك العام الجديد يخسروه. هذا لا يهمني والله، لا يهمني حبيبتي.